دخل 20 مليون كتولي تضرب 1000 دولار اللي هي 10000 درهم، وغادي تعرف كيفاش تدخل 4000 5000 درهم. قال وراني واحد الدري screenshot ديالو مدخل 200 درهم في النهار، واحد الدري مدخل 300 درهم في النهار. يعني خمسة ديال الطرق كيفاش تدخل فلوس من الاونلاين وغير بالتليفون وبلا راس المال، يعني 0 دولار ديال راس المال، يعني يكون عندك 0 دولار. غادي تعرف في هذا الفيديو هذا كيفاش تدخل فلوس وبخمسه طرق، ماشي طريقه ولا جوج ولا ثلاثه، خمسة ديال الطرق. تبع معايا هذا الفيديو حتى الاخر، غادي نشرح لك كيفاش غادي تبدا ال business ديالك ب 0 دولار راس المال. في اول business غادي تبدا به وب 0 دولار راس المال، شرحتو عاود شرحتو، باقي غادي نزيد نشرحو. كاينين بزاف ديال الناس اللي كيجيو عندي الانستغرام وكيقولوا لي الله يرحم الوالدين خويا، شكرا بزاف فتينا بهاد الطريقة هذه والحمد لله وليت كندخل. وراني واحد الدري screenshot ديالو مدخل 200 درهم في النهار، واحد الدري مدخل 300 درهم في النهار. فين اخويا؟ هاني ليه بخير، كلشي بخير. الصاد ما يمكنش اول سيف بسبابك الصاد، والله ما عرفتش من نقول لك. غنقول لك الله يرحم الوالدين ودير شي des vidéos اخرين. صافي هادشي اللي كاين والله يسر. بسبب الطريقة اللي سهلة وبسيطة وغير بالتليفون. فهاد الطريقة ما بغيتش ندوي عليها بزاف حيت درت عليها ثلاثة ديال les vidéos، ما جاتش عاوتاني نعاودو نضيعو فيها الوقت. فهي راه ساهله، كتبدا غير بالتليفون ولا PC، يعني اللي عندك. الا ما عندكش PC، بهاد الطريقة هذه تقدر تشري PC، وكنواعدك الا خدمتي 12 ولا 14 ساعة كل نهار في هاد الطريقة هذه. المهم هاد الفيديو وهاد الفيديو وهاد الفيديو الا تفرجتي فيهم غادي تعرف كيفاش تدخل 4000 5000 درهم كل شهر وغير بهاد الطريقه، ولكن خصك الخدمه، يعني خصك تريح وتخدم وتعلم. ثاني طريقه باش تدخل فلوس من الاونلاين وغير بتليفون ولا PC ولا اللي عندك، اللي هي بخلاصه short video، يعني مقاطع قصيرة في يوتيوب، ولا تقدر تلوحها حتى في فيسبوك page حتى هما كيخلصوا، وتقدر تلوحها حتى في تيك توك راه ولاو حتى هما كيخلصوا، ولكن في بعض الدول ماشي كلشي. الطريقة بكل خلاصه يعني كدير فيديو ما بين 15 ولا 60 ثانية وكتخدم ديك الفيديو ديالك مزيان. المهم كتشد واحد ال niche، ماشي خصك تشد كاع les vidéos وتخدم عليهم، خصك تشد واحد ال niche بالضبط. يعني مثلا دير واحد ال niche ديال تربيه الكلاب، مثلا تربيه الكلاب، وفي ميريكان عندهم كيربيو الحيوانات بزاف، يعني الا شديتي هاد ال content غادي تقدر تشوف واحد النتيجة اللي خياليه. مثلا في ميريكان كيكون ال RPM اللي هي الربح على كل 1000 مشاهده كيكون ما بين 10 سنت اللي هي شحال، اللي هي درهم يمكن درهم، اللي هي درهم على كل 1000 مشاهده. ولكن هنا فين كاينه القضيه، يعني short video كيطلع بالزربه، يعني ماشي غتلوح واحد الفيديو كيقدر يضرب 10 المليون 30 مليون ديال ال views، مليون، شي حاجة ساهله. الا خدمتي الفيديو مزيان وخدمتي 3 الثواني الاولى ديال الفيديو خدمتيها ناضيه وخليتي الناس شديتي التركيز ديالهم باش يتبعوا ال short video ديالك، فراه الفيديو ديالك easy غادي يطلع viral، وغادي تولي من مورا ما تحقق الشروط ديال اليوتيوب ديال ال monétisation باش يخلصوك اللي هي 4000 ساعة و 1000 subscribe، ديك الساعة كتمونيتيزي لك la chaîne وكتولي تخلص عليها، وعلى كل 10 المليون ديال ال views كتولي تضرب 1000 دولار اللي هي 10000 درهم، وديك الساعة كتولي ساهله. المهم كاينين بزاف ديال les vidéos شرحوا هاد القضية وفهمتي، ماشي شي حاجة صعيبه، يعني تقدر تمونطي الفيديو غير بالتليفون، تقلب على مثلا KineMaster ولا CapCut ولا المهم كاينين بزاف ديال الفيديوهات. وكنصحك تقلب على هاد ال niche في يوتيوب، راه كاين بزاف ديال الفيديوهات اللي كيشرحوا كيفاش دير ليها، كيفاش تمونطي فيديو، كيفاش تلقى ال niche اللي غادي تخدم عليه. المهم كاينين بزاف ديال les niches، شد واحد niche وفوكسي فيه وقلب على les vidéos كيفاش تقادهم، كيفاش تمونطي، كيفاش ال hook، كيفاش تقاد ال subtitle كيكون واحد الكتابة في الفيديو. المهم واحد ال niche، هاد ال niche هذا اللي فهمتي كبير بزاف ممكن تدخل منه الملايين والملايين. المهم نعطيكم واحد بخلاصه واحد التجربة ديال واحد الصديق ديالي اللي كنعرفو شخصيا، دخل 20 مليون، 20 مليون اللي هي 200 الف درهم غير بهاد الطريقة اللي وريتكم. واحد ال niche ديال الدراري الصغار، يعني فيديوهات كيتفرجوا فيهم الدراري الصغار، دخل 20 مليون غير بهاد الطريقة، وهو chaîne وحده ماشي بزاف ديال les chaînes، هادي chaîne وحده دخل منها تبارك الله 20 مليون. المدة ما عقلتش شحال، 6 شهور ولا المهم المدة ما عرفتش. فيديو كيلوح فيديو جوج ثلاثة الفيديوهات كل نهار، ضرب 20 مليون وفي مده اللي صغيرة بزاف. الطريقة الثالثة باش تدخل فلوس من الاونلاين ب 0 دولار راس المال، الطريقة الثالثة اللي هي كما كندير انا، يعني غادي دير محتوى في السوشيال ميديا. غادي تاخذ التليفون ديالك، بحالي انا راه ما كنصورش بالكاميرا، كنصور غير بالتليفون، وكتولي تقول للناس مثلا عندك مهارة كتعلمها لهم. الا مثلا كتضحك غادي دير فيديوهات ديال الضحك، كدير reaction غادي دير فيديو ديال reaction. ومورا ما كتحقق 4000 ساعة و 1000 subscribe كتولي كتخلص على الفيديوهات ديالك. فالطريقه زعما ماشي شي حاجة جديدة، معروفة قديمة، يعني الناس بداو فيها بشحال هادي، وطريقه سهلة. يعني خصك تبان بوجهك، تقدر ما تبانش بوجهك، يعني دير محتوى بلا ما تبان. كاينين بزاف الناس اللي كيديروها وكيدخلوا الملايين في الشهر. فبكل خلاصه يعني الطريقة الثالثة هي دير محتوى بصوتك. يعني الا كنتي عارف شي حاجة كتعلم الناس، كنتي كتضحك الناس، كنتي كدير reaction بطريقة لا تعجب الناس كديرها. المهم هذه هي بخلاصه محتوى ال social media. رابع حاجة باش تدخل فلوس من الاونلاين ب$0، راس المال هي ال blogging. كما شفتوا في واحد الفيديوهات ديالي الاولين، كنت انا اول حاجة بديت بها راه واقيلا هي ال blogging ولا ال e-commerce، ما عقلتش بالضبط، اللي ممكن تدخل منها حتى فلوس. كتكري website، كتشد واحد niche وكتولي تلوح مقالات اولا شي مثلا شي game اللي غادي يدخلوها الناس، وكتجيب الناس لل website ديالك، كيدخلوا عندك وكتكون انت حاط واحد الاشهارات في ال website ديالك، كيجيو الناس كيشوفوا دوك الاشهارات اولا كيكليكيو عليهم، المهم كيديروا شي اكشن مع دوك الاشهارات، وانت كتخلص عن طريق دوك الاشهارات اللي داير في ال website ديالك. خامس طريقه باش تدخل الفلوس من الاونلاين ب$0 راس المال. خامس طريقه بكل بساطة هي كتبيع واحد المهارة. يعني كتمشي كتعلم شي حاجة، مثلا كتعلم ال design، كتعلم تقاد لوغو، كتعلم مثلا تيديتي الفيديو، يعني تمونطي الفيديو، وهاد المهارة كتباع. يعني كتمشي ل Fiverr، خمسات، Upwork، كاين Facebook Marketplace، كاينين les groupes فيسبوك، كاينين بزاف ديال الطرق اللي ممكن تبيع بها المهارة ديالك. مثلا انا كنعرف نمونطي مزيان، اولا كنعرف نقاد لوغو ولا thumbnail، يعني الصورة المصغرة، وكتمشي كتقول للناس ها انا شنو كنعرف ندير، واش زعما نقدر نخدم معاك. مثلا شحال من واحد كيجي عندي كيقول لي في انستغرام ولا كتلقاهم في les commentaires بعض المرات كيقول لك انا كنعرف نمونطي مزيان، واش ممكن نخدم معاك، ولا كيقول لك انا كنقاد صوره مصغرة واعرة، واش نقدر نخدم معاك. المهم بهاد الطريقة هذه ما غاديش تجيب بزاف ديال les leads. كننصحك تشد الخدمة دي، يعني تمشي تشوف واحد اليوتيوبر ولا المهم شي يوتيوبر وكيبان لك بانه ال thumbnail ديالو ناقص ولا ال editing ديالو ناقص، كتمشي كتهز ال thumbnail ديالو، يعني الصورة المصغرة ديالو، كتعدل عليها وكتصيفطها عليه وكتقول ليه انا designer وها زعما ها شنو قدرت ندير، يعني انا خدمت لك هذا ال thumbnail، شوف خدمتي زعما الا عجباتك نقدر نخدم معاك. خصك توريه يعني شي حاجة ملموسة. هادشي عنده تقول لي خويا عطيني شي تصويره ديالك، انا خدم لك thumbnail واعرة باش تشوف خدمتي وراه ممكن نخدم معاك. وديك الساعة كطلب الثمن اللي بغيتي. ممكن واحد الفيديو اللي هو هذا خدمت مع واحد السيد، خدمة اللي بسيطة سهلة، خدمت واقيلا في شي 2 سوايع و80 درهم في 2 سوايع، فهمتي؟ راه 80 درهم في 2 سوايع راه شي حاجة مزيانه. فبكل خلاصه يعني خامس طريقه هي انك تبيع شي مهارة عندك، وماشي بالضرورة تكون عندك، راه ممكن دابا تتعلم كلشي. كتمشي لليوتيوب كدير كيف اصمم صوره مصغرة، كيف المهم كيف، ودير شي حاجة حداها بغيت تعلمها وراه غتعلم، سواء بطريقة تليفون سواء بال PC. يعني ما بقاش عندك عذر ديال تقول لي لا عندي تليفون. انا كنت كنخدم الصور المصغرة ديالي غير بالتليفون، وكنت كنمونطي الفيديوهات وفيديوهات واعرين وغير ب KineMaster من التليفون. ففهمتي، نوض تحرك، ما تبقاش ناعس. المهم نوض تحرك، دير شي حاجة، راه كاين ما يدار وعطا الله ما يدار. فالنصيحه اللي غادي نعطيك في الفيديو هي شوف شي طريقه من هاد 5 الطرق اللي عطيتك ونوض تعلمها ولا خدمها دابا. يعني ما تقولش حتى الغدا ولا حتى لبعدو ولا فهمتي تاجلها، نوض دير شي حاجة، راه كاين ما يدار. وهذا فيديو غينفعك وهذا فيديو غينفعك، تفرج في واحد فيهم. هذا مكان تهلاو.